السلام عليكم غزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير. مرحبا بكم مع فيديو جديد. يقولوا لي شكون اللي وليداتو هكذا كيصبحوا لي الدار مرونه، كيقلبوها لي كامله سفاها سفاها. لا لا، انا من هذوك الناس ما نعاودش لكم الدار، واخا كنعيا النهار كامل وانا كنجمع فيها، ورغم ذلك ضروري كترول مع الوليدات الله يحفظهم. واش غنديروا؟ عندنا غير ما نديروا غير الصبر وصافي. بالنسبه لواحد السيده كانت سولاتني على هذه الزربيه. بالنسبه لهاد الزربيه اختي انا كنت خديتها من بيم، تقريبا دابا شي 3 موا بحال هكاك باش جابوها مع 2 موا. وبالنسبه للثمن خديتها 219 درهم. الصراحه في الاول هي فيها الديزاين في الاول عجبتني، وبانت ليا بحال كتحيد داك بحال تقولوا الزغب ديالها كيطير منها. غير في الاول مي ابري صافي ما بقاش كيطير منها، حيت واقيلا حيت باقا جديده ما عرفتش داكشي اش كان كيطير منها في الاول. اما هي زوينه بزاف وسهله في الصابون ديالها وكتنشف دغيا وزوينه صراحه، زوينه المنظر تاعها زوين وتا لي كولور تاعها زوينين. انا هنا دابا دزت معكم من الكوزينه، غنوجد الغديوه تاعي غير خفيفه، غير انا بوحدي حيت راجلي ما يجيش الغدا، غيتغدى في الخدمه. فقلت ندير شي حاجه هكذا خفيفه، شي حاجه خفيفه سهله. وقلت علاش لا ما نديرش شكشوكه ولا تكتوكه، كتجي زوينه كنحماق عليها كتعجبني بزاف. سهله كتدغيا كتحضر، ميم با واحد 5 مينوت بحال هكاك صافي كتحضر وكتكون موجوده دغيا دغيا. فهنا خديت واحد المقيله اقل درت فيها شويه ديال الزيت، ودرت فيها تقريبا واحد 2 فلفلات موين قطعتهم قطع صغيره صافي، وضفت معاهم شويه ديال الملحه باش هذيك الفلفله دغيا تذبل ليا. صافي هذيك غنخليهم يتقلاو واحد شويه مع بعضياتهم حتى نحس هذيك الفلفله دبلت ليا. وغنضيف معاهم شويه ديال البزار، غير شويه ماشي بزاف ما تكتروش. وغنضيف معاهم ربيع مقطع، انا كيف كتشوفوا معايا هنايا دايره الربيع في الكونجيلاتور، كنقطعوه بالهاشوار صافي وكنحطوه في الكونجيلاتور كيجيني ساهل. وصراحه ما كنخليش وقت كبير بزاف، تقريبا واحد 15 يوم بحال هكاك صافي. حيت هو الربيع الا بقى بزاف في الكونجيلاتور فكيخسر وكيولي المذاق تاعو كيتغير، فمن الاحسن انكم ما تخليوش مده طويله. صافي هنا غنتسنى على انها تشحر واحد شويه تنزل، يعني الفلفله تدبال شويه صافي. ومن الاحسن الا بغيتوها دغيا دغيا طيب ليكم غطيوها هكذا بشي غطا ديال الطنجره اولا، المهم غطيوها ما تخليوهاش محلوله، حيت ملي كتغطيوها دغيا دغيا كتوجد معكم. وهنا غناخد واحد 2 مطيشات كبارين، غنقطعهم قطع صغيره حتى هما وغنضيفهم على المقله. فبالنسبه للمطيشه من الاحسن انكم ديروا اللي كتكون ما تكونش قاصحه، كتكون واحد شويه رطبه، يعني تجي الا بغات بالنسبه لاصوص كتعطي واحد المذاق زوين ودغيا كتبان لكم، يعني ما كتبقاش واقفه في لاصوص. راكم فهمتوني شنو بغيت نقول لكم. وحاجه اخرى كنت بغيت نقولها لكم، كنشكركم بزاف بزاف على التعليق ديالكم الزوينه بزاف، وكنقول للناس الجداد مرحبا بكم والف مرحبا، نورتوني في لاشين ديالي. وكنطلب منكم انكم الى عجبتكم لاشين ديالي تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش هكذا تكبر لاشين، وان شاء الله نتحفز باش انني دائما نولي نحط لكم فيديوهات بزاف. صراحه ما كنحطش بزاف ديال الفيديوهات غير نظرا للوقت والوليدات وهذا داكشي اللي كاين، ما كن يعني ما كيبقاش ليا الوقت بزاف، انا ما كرهش كل نهار نحط فيديو. وصافي دابا خديت البطاطا. بالنسبه للبطاطا غنديرها لي فريت، صراحه تشهيتها وقلت علاش لا ما نديرهاش. خديت هنايا تقريبا واحد 4 البطاطات او 5 ما عقلتش صافي ونقيتهم. بالنسبه للبنات كنصحكم بهاد القطاعه اللي كنقطع بها، صراحه رائعه بزاف، زوينه في التقطاع سهله ودغيا كتقطع، يعني كتنقي الخضره وما ما تدخلش فيها بزاف، يعني كتحيد لك غير ديك القشره الفوقانيه صافي. وما كتاكلش لك بزاف ديال القشره،
فهي عمليه بزاف، وبالنسبه لضيق الوقت فكنصحكم بها دغيا كتنقي لكم الخضره. وبالمناسبه بغيت نجاوب واحد السيده كانت سولاتني بالنسبه للفيديو تاع الختانه ديال ولدي، قالت لي واش داروا ليه البنج كلي او نصفي. بالنسبه للختانه تاع لي بيبي صغارين بزاف، انا بالنسبه لوليداتي كنختنهم في الشهور الاولين. يعني بحال دابا ولدي الاول كنت ختنته في الشهر، فاش كانت عنده شهر كمل شهر صافي ختنته. ولدي الثاني مع كورونا وهذا كنت خايفه واحد شويه، فخليته تقريبا واحد 3 شهور بحال هكاك عاده باش ختنته. ف يعني بالنسبه انا هادشي اللي عارفه بالنسبه للدراري الصغار، كيختنوهم فاش كيختنوهم كيديروا لهم بنج كلي، هادشي اللي عارفه انا. اما بنج نصفي ما عرفتش، ما عنديش عليه فكره. وسولتني تاني واحد البنت اخرى في نفس الفيديو، قالت لي بالنسبه لهذوك الكميميسات اللي كنت حطيت في اللي درت لولدي في رجليه، هادوك زوينين. التقاليد تاعنا راكم عارفين، التقاليد تاعنا زوينه وكان خاصنا نحافظوا عليها. فخديتها حتى هي ودرتها لولدي، كتجي زوينه مع اللبسه وبحال كتحفظوا. يعني ديك الكميميسه كتكون فيها غير الشبه والحرمل، يعني غير كتحفظ البيبي وصافي. المهم هادشي اللي كيقولوا، هادشي اللي عارفه انا. فبالنسبه لهذيك اختي انا خديتها من عند دوك الناس اللي كيبيعوا جبادورات تاع الرجال، وكيبيعوا حتى هذوك الجلالب تاع الرجال وداك الشيء والبلاغي. هذاك هادشي عنده غتقول لي عطيني عافاك كميميسات تاع الطهاره، غادي يعطيهم لك، راه ما غاليينش. وقيله تقريبا خديتها بواحد 5 دراهم صافي، يعني ما غاليينش وزوينين وكيجيو حتى في اللبسه زوينه. هنايا صافي خديت واحد تقريبا واحد راس كبير تاع الثومه. فبنات الثومه كتصرع هاد الاكله بزاف، كتجي كتصرع بزاف وكتجي بنينه. خديت واحد راس كبير تاع الثومه قطعته تقريبا صغير، ولا تقدروا نتوما تحكوه، انا غير قطعته صافي وضفتو على المقله وحركتها مزيان مزيان. وهنا كيف كتشوفوا معايا خديت الفريت قطعتها صافي. انا بالنسبه للفريت ما كنديرش ليها الملحه، كنخليها هكا كنقليها كتجي زوينه صافي. ودابا انا راني كنقلي في الفريت، وشوفوا ولدي كيمبرزطني ما خلاني ندير والو. ولا هاد اليامات غير ندخل الكوزينه نهار كامل وهو لاصق ليا في رجلي، شاد فيا هزيني وانا ما عنديش كيفاش ندير ليه. يعني كنهزو شويه نحطو تيقول لك لا بقاي هزاني النهار كامل. ما عرفتش، ما كانش بحال هكا صراحه، الا ولا بحال هكا صافي. ديتو خدمت ليه الرسوم صافي، وديتو حطيتو باش يلعب شويه تما، ورجعت للمقيله تاعي كنحرك فيها. هنايا ضفت واحد معلقه صغيره ديال السكر، كتعطيها واحد البنه زوينه بزاف، تصحيد لينا حتى ديك الحموضه ديال المطيشه، ما كتخليهاش غالبه على المذاق. هنايا بالنسبه للكوزينه البنات، فالكوزينه ان شاء الله غنحاول انني نغير فيها شي حاجات. ان شاء الله غيكون فيديو قريب ان شاء الله غنحاول نغير فيها شي حاجات، وحيت صراحه ما راضياش عليها بالنسبه لهداك اللون اللي فيها. فانا ما راضياش عليه بزاف، طلع لي في راسي، وقلت علاش لا انني نغير فيها شي حاجه. والنصيحه اللي ننصحكم بالنسبه للبنات اللي باغيين يغيروا شي حاجه، يعني باغيين يصلحوا الكوزينات تاعهم او لا يبدلوها، فمن الاحسن انكم ديروا الالوان اللي ما تندموش عليهم، مثلا الابيض او البيج. فهادو الوان زوينه وحلوه، يعني كتجي راقيه في الكوزينه. وانا دابا ان شاء الله غادي نغلفها، وتايله ثاني مره اخرى ثاني طلع لي داك اللون اللي غلفت به في راسي، نقدر نحيدو ثاني وندير لون اخر وغاده بحال هكا. فهادشي اللي قررت انني ندير من الاحسن، حيت الا جيتي بغيتي تعاوديها كامله خاصك ما هي وما لونها، والله من الاحسن ان غير نغلفها وصافي.
وبقى لي واحد الكركم ديال ما جمعته كامل. وهكذا الغزالات ديالي. كنسالي معكم فيديو تاع اليوم. بسلامه عليكم.